لا انت راح تشري كاميرا وما تعرفش دير la formation، راك تراطي بزاف. دير abonner، سيفي la vidéo، وفي la fin تاع la vidéo كاين واحد ال cadeau بزاف شباب راح يفيدك. عندنا ثلاث انواع تاع كاميرا: compact camera و DSLR وال mirrorless. عندنا ال compact camera، ال lens تاعها ما يتبدلش ويكون ما فيهاش ال manual mode. في la gamme professionnelle la plupart يكون فيه، كيما par exemple انا واش على بالي، في Sony ZV-E1 فيها، Canon G7X فيها، وهذه G7X المعلومة كان يخدم بها جو حطها في بداية ال carrière تاعو. هادو فيهم ال manual mode ويوصلوا حتى يصوروا بال 4K. العفسة ال deuxième ان DSLR، سما الفرق بين DSLR و mirrorless، هما في زوج كيف كيف، في زوج عندهم les modes، فيهم les lenses، سما يتبدلوا à l'aise، mais كيف يريسبسيونيو الاضاءة، وهذه الحاجة دير différence كبير. DSLR الضوء يدخل من خلال العدسه، ينعكس على المراية ويزيد ينتقل لمرآة اخرى وتروح لل viewfinder، وكي تبغي تصور المراية تتفتح وال shutter يتفتح باه تخش الاضاءة لل senseur وتكون الاضاءة نتاعك. وثالث كاميرا عندنا اللي هي ال mirrorless، معناها mirror هي مرآة less، معناها بدون مرآة، إضاءة تخش مباشرة من العدسة لل senseur، بالتالي ال processus هذاك تاع الإضاءة تنتقل من مرآة لمرآة ما كانش. وهذه من أكبر الفروقات اللي بين ال mirrorless وال DSLR. وما تنساش تكومونتي ب commentaire مصور باه يلحق يكتب فيه كل التفاصيل على ال domaine photographie من A jusqu'à Z. Peace.